كل سنه وام محمد طيبين. العائله دي ورثنا عن اب بنتجمع كل سنه بنوزع له شربيات وحب سيدنا النبي عليه افضل الصلاه والسلام. عاده كل سنه بنعملوها يعني فروعنا كلها في شيخ العرب في البطاش وفي الحي وفي المنشيه كله دي عاده بنعملها سنه وكل يوم. احنا في اسكندريه احنا الوحيدين اللي بنعملوا الشربات دوت بنوزعوها على الناس. كل سنه وانتم طيبين بمناسبه مولد النبي وصلوا على النبي. احنا في شارع الحي كلنا تجار وكلنا اهالي وكلنا اهل وعد ويد واحده بيقولوا كل سنه الناس كل سنه طيبين وتشرفونا ودايما ربنا يعيد عليكم بالخير يا رب وانتم بصحه وسعاده وكل سنه طيبين مره ثانيه بمناسبه المولد النبوي.